جلال القادري ووديع الجري ما همش هما المتسبين في سوء النتائج المنتخب الوطني التونسي في الوقت الحالي. المشكلة أكبر بياسر. باش نحكيو تو بالفرشة، فما des managers تاع ملاعبية قاعدين يفرضوا في الملاعبية متاعهم على ملاعبية يستحقوا هما يكونوا الأساسيين في المنتخب الوطني التونسي. وخير دليل على كلامي كأس العالم الأخيرة بقطر، كيفاش شفنا وهبي خزري ما لعبش في زوز مقابلات الأولى للمنتخب الوطني التونسي، الشيء اللي خلاه يعتزل دوليا ويعتبر انه هناك فما ظلم في المنتخب الوطني التونسي. للأسف كالدولة تفهم انه ما نجموا نقدموا كان كي يبدا عندنا منتخب كرة قدم متميز كيما المنتخب المغربي وعندنا رياضة جيدة، وقتها تو نشوفوا المنتخب الوطني التونسي في أفضل حالاته. موضوع ونسكروه.